اسم الله المتكبر، وهو اسم من أسماء الجلال، وله الكبرياء في السماوات والأرض. الله سبحانه هو المتكبر، لا يحتاج إلى أحد من خلقه، يتعالى على جميع الخلائق، ليس كمثله شيء، وهو السميع البصير. لا تحده الصفات ولا تأخذه السنات، الأبد صفته والوجود أزليته. قال عن نفسه في القرآن الكريم: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام، السلام المؤمن المهيمن، العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. الله هو المتكبر الذي لا يزول سلطانه ولا يجري في ملكه إلا ما يريد. لا يزول سلطان مولانا العلي ولا يجري في ملك الله إلا ما أراده الله سبحانه وتعالى. الله جل وعلا يقول عن نفسه في الحديث القدسي: الكبرياء ردائي والعظمة إزاري، فمن نازعني فيهما قسمته ولا أبالي. الله له الكبرياء، هو المتكبر سبحانه وتعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. فالصحابة قالوا: يا رسول الله، إن الرجل يحب أن يكون ثوبه حسنا ونعله حسنا ودابته حسنة، أهذا من الكبر؟ قال صلى الله عليه وسلم: لا، إن الله جميل يحب الجمال، الكبر بطر الحق وغمط الناس. يعني إيه؟ يعني إن أنت تحتقر الناس، إن أنت تستصغر الناس، إن أنت تتعاظم على الناس. شوف مولانا يقول لنا في القرآن الكريم: ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور، واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. إياك أن تتكبر على خلق الله. ربنا يقول في القرآن: فلبئس مثوى المتكبرين. ورحم الله سيدنا علي بن أبي طالب، كان يقول: لما الكبر في الدنيا يا ابن آدم؟ بتتكبر ليه يا ابن آدم؟ وأولك نطفة مذرة، نقطة مني خلقت منها، أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى، ثم كان علقة فخلق فسوى، فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى، أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ لما الكبر يا ابن آدم؟ وأولك نطفة مذرة وآخرك جيفة قذرة، وأنت بين هذا وذاك تحمل العذرة، عندما تموت تدفن، لا يستطيع الناس أن يشموا رائحتك وأنت ميت، لأنه يخرج من جسدك رائحة منتنة بعد الموت. يقوم يسترونك ويضعونك في القبر ويغلقون القبر ويحكمون إغلاق القبر عليك لأجل ألا يتأذى بك الأحياء، وأنت بين هذا وذاك تحمل العذرة. تواضع، تكن كالنجم لاح لناظر على صفحات الماء وهو رفيع، ولا تك كالدخان يعلو بنفسه على طبقات الجو وهو وضيع. لأن اللي بيتواضع لله ربنا بيرفعه، من تواضع لله رفعه. وكما قال النبي: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا حتى لا يفخر أحد على أحد ولا يبغي أحد على أحد. إن تكبر عليك أحد فقل: يا رب أنت المتكبر. إن تعاظم عليك أحد فقل: يا رب أنت المتكبر. نسأله جل وعلا أن يتجلى علينا وعليكم بأسرار وأنوار اسمه المتكبر. اللهم آمين.